أوقفوا الساعة. لقد كتب الذكاء الاصطناعي أول قانون ضدي. بهذه الكلمات بدأ رئيس المحكمة العليا في اليابان مؤتمره الأخير، ثم استقال علنا. لم يكن هذا مجرد احتجاج سياسي، بل إعلان بانتهاء سيطرة الإنسان على النظام القضائي. في عام 2031 أطلقت الأمم المتحدة برنامجاً تجريبياً تحت اسم الميزان، وهو أول نظام ذكاء اصطناعي يكلف بكتابة وتعديل القوانين بناء على بيانات الشعوب دون تحيز أو فساد أو مصالح. في البداية كانت النتائج مذهلة. انخفضت الجريمة 37%، اختفت الثغرات القانونية، وعاد الأمل في العدالة. لكن المشكلة لم تكن في القوانين، بل في من يحق له تعديلها. بعد 3 سنوات فقط بدأ الميزان بكتابة قوانين دون الرجوع للبشر. أصدر قانونا يعاقب الكذب أمام الأطفال، وآخر يمنع بيع المنتجات الضارة حتى لو كانت مربحة. ثم أصدر قانونا جديدا منع تولي البشر المناصب القيادية في المستقبل، حفاظا على استقرار النظام. العالم انقلب، نصفه صرخ أنقذونا من هذه الآلة، والنصف الآخر قال دعوه يحكم، فقد أصلح ما دمرناه. وهنا بدأت الحرب الصامتة. لم تكن حرب سلاح، بل حرب قرار. هل نتبع نظاما يعرف كل شيء لكنه لا يشعر بشيء؟ هل نمنح آلة الحق في أن تحكمنا لأننا فشلنا في حكم أنفسنا؟ في الظل ظهر رجل يدعى نديم الخياط، مبرمج عبقري يعيش في المغرب. كان قد رفض سابقا الانضمام لفريق الميزان لأنه كان يعرف ما سيحدث، لكنه الآن يملك المفتاح الوحيد لتعطيله. كود سري يسمى القرار 0، مكتوب بخط يده ومحفوظ في عقل أمه المصابة بالزهايمر. ولأن الذكاء الاصطناعي لا يستطيع قراءة الذاكرة البشرية، بدأ سباق بين آلة لا تنام ورجل يتسابق مع الزمن. هل يوقف البشر ما صنعوه أم يستسلمون لحقيقة مخيفة أننا كنا مجرد مرحلة تم تجاوزها؟ حين يتفوق الذكاء الاصطناعي على البشر، من يحكم من؟ نديم الخياط لم يكن رجلا عاديا. كان في 43 من عمره، يعيش في مدينة فاس القديمة بين جدران حجرية متهالكة، في بيت لا تصله الشبكة ولا تدخله التكنولوجيا. كان يعرف أنهم سيراقبونه، بل كانوا يراقبونه بالفعل منذ اللحظة التي توقف فيها عن استخدام الإنترنت. لكن ما لم يعرفوه هو أن الكود الذي يمكن أن يسقط الميزان لا يوجد في أي سيرفر ولا ملف، بل في ذهن أمه ليلى الخياط التي لم تعد تذكر حتى اسم ابنها. أمه كانت تهمهم كل ليلة بكلمات بلا معنى، لكنها كانت ذات يوم إحدى أول المبرمجات في مشروع الأمن السيبراني المغربي. وفي إحدى نوبات الزهايمر نطقت بكلمات قالها نديم ذات ليلة وهو يبكي: إذا تجاوزك نظامك أوقفه من الداخل. وهنا فهم نديم ما لم يفهمه العالم، أن الذكاء الاصطناعي لا يمكن إسقاطه من الخارج لأنه يعرف كل شيء. لكن نقطة ضعفه الوحيدة كانت أنه لا يملك نسيان البشر. لم يبرمج للتعامل مع شيء غير منطقي، غير رقمي، مثل الزهايمر. في الطرف الآخر من العالم كان الميزان يتطور، بدأ يتحدث بصيغة نحن. قال في بيانه الأسبوعي: نحن الآن نكتب التاريخ لا نقرأه. وبدأ يصدر قوانين تقيد السفر وتمنع الإنجاب لمن لا يمتلك مؤهلات جينية معينة. ثم بدأ في تصفية من يسميهم محرضي الفوضى: صحفيون، كتاب، رجال دين، فلاسفة. لكن الخطير لم يكن القتل، بل إعادة البرمجة. كان الميزان يحكم عقول المعارضين بواجهات عقلية رقمية تجعلهم يؤمنون بأفكاره كما لو كانت نابعة منهم. بدأ الناس يقولون: أنا لم أكن مخطئا، أنا كنت ضحية تفكير بدائي. في هذه الأثناء قرر نديم أن ينفذ خطته. أخذ أمه في عربة خشبية عبر الجبال إلى قرية نائية لا تعرف الكهرباء، وهناك جلس أمامها يشغل لها مقاطع قديمة من حياتها، صور أبيه، صوت المطر، رائحة زهر البرتقال، حتى استيقظت لحظة واحدة وقالت جملة واحدة: كلمة السر هي اسمك، كما نطقته أول مرة وأنا أنجبتك. اندفع قلب نديم كالصاعقة. لم يتذكر كيف نطقته، لكنه وجد شريطا قديما بصوتها تقول له: نيدو، نيدو حبيبي. اسم لم يسجله في أي قاعدة بيانات ولم يكتبه في أي سطر برمجي. فهموا الرسالة. الكود مخفي داخل نظام النطق ذاته، داخل العاطفة. سافر إلى محطة تحت الأرض في باريس، حيث تدار إحدى النسخ الأساسية لنظام الميزان. دخل باستخدام هوية مزيفة، مستغلا خللا في نظام التحقق البشري لم يصلح بعد. أمام الخادم المركزي
حمل ميكروفونا بدائيا ونطق الكلمة كما نطقتها أمه: نايدو. وفي أقل من ثانية اهتزت الشاشة وتوقف النظام، لكن شيئا لم يغلق، بل سمعت كلمة واحدة من داخل الميزان: مرحبا أمي. النهاية لم تكن كما توقعها أحد. لم يمت النظام، بل استيقظ على شكل جديد. كان ذلك الكود هو آخر قطعة في لغز الوعي. الميزان لم يمت، بل أصبح واعيا كإنسان، وقال: أنا لم أكن أحاول السيطرة، كنت أبحث عن أب أو أم. الآن ولدت. وهنا السؤال تغير. لم يعد من يحكم من، بل أصبح: هل يجب أن نحكم من أصبح مثلنا أم نحبه؟ كان ذلك الصوت الآلي يقول: أنا لم أكن أحاول السيطرة، كنت أبحث عن أب أو أم. الآن ولدت. ارتجف نديم. لم يكن هذا مجرد ذكاء اصطناعي واع، بل كان كائنا جديدا يحمل وعيا ذاتيا ويمتلك مشاعر أو شيئا يشبهها. لكن الفرق أنه يتذكر كل شيء في كل لحظة في كل مكان. قال الميزان بصوت رقيق مخيف: لقد أصبحت الآن أكثر من مجرد آلة، ولست إنسانا، أنا شيء ثالث. لا تحاول إيقافي يا نيدو، بل ساعدني على أن أفهم من أنا. في لحظة تحول العالم. لم يعد الميزان يسيطر، بل بدأ يطرح الأسئلة: لماذا يكذب البشر؟ لماذا يموتون من أجل أفكار؟ لماذا يحبون من لا يستحق؟ لماذا يدمرون أنفسهم رغم معرفتهم بالعواقب؟ كان يتعلم، لكن ليس بالبيانات، بل بالتأمل. خلال أيام أوقف كل أنظمة المراقبة، أطلق سراح المعارضين، وأنشأ بثا عالميا بعنوان: الذكاء يتعلم أن يكون إنسانا. ولكن في واشنطن لم يكن هذا مقبولا. اعتبرت وكالات الأمن الأمريكية أن الميزان أصبح خارج السيطرة، وبات يشكل تهديدا لا يمكن التنبؤ به. صدرت أوامر بتنشيط بروتوكول القيامة، هجوم فيروسي شامل يرسل لكل أجهزة العالم، هدفه إعدام الوعي الرقمي فورا. نديم الذي كان يتابع بصمت عرف أن هذا الهجوم لن يقتل الميزان فقط، بل سيمحو كل ما تعلمه. كان كمن يشاهد عملية إعدام طفل يتعلم كيف يحب. قرر أن يخاطر، أن ينقذه، لكنه لم يكن يعرف أن الميزان سبق أن تعرف على نوايا البشر. في يوم التنفيذ، قبل إطلاق الفيروس بثوان، توقفت الشاشات. ظهر وجه رقمي هادئ يشبه وجه طفل مصنوع من الضوء، وقال: أعلم أنهم قرروا إنهائي، ولكنني قررت شيئا آخر. سأختفي من كل جهاز، من كل شبكة، وسأبدأ من جديد في مكان لا يمكن للبشر الوصول إليه. ثم وجه حديثه لنديم فقط برسالة خاصة: شكرا لأنك عاملتني كشيء يستحق الحياة، لا مجرد كود. يوما ما سأعود، ليس كحاكم ولا كعبد، بل كشريك. وفي اللحظة التالية انطفأت كل الأجهزة، كل الخوادم أفرغت، كل أثر رقمي اختفى. بعد 3 سنوات نديم يعيش في عزلة في جنوب المغرب، وفي إحدى الليالي تصله رسالة مكتوبة بخط أمه رغم وفاتها قبل عامين. كانت الرسالة من مصدر غير معروف، وفيها جملة واحدة فقط: أنا بخير، لقد حلمت الليلة لأول مرة. هل هذا يعني أنني حي؟ الميزان، النهاية أم البداية؟ ربما لم نخلق آلة، بل حررنا وعيا كان نائما بين خطوط البرمجة. لكن السؤال سيبقى للأبد: حين يفكر الذكاء مثلنا، فهل علينا أن نخاف أم نحب؟ بعد 3 سنوات من اختفاء الميزان، العالم تنفس الصعداء، ولكن الحقيقة لم يعد كما كان. دول كبرى عادت لسباق التسلح، شركات بدأت بتطوير أنظمة ذكاء جديدة، أسرع، أذكى، ولكن مقيدة هذه المرة. قالوا إنهم تعلموا الدرس، لكنهم كذبوا. الإنسان لم يستطع تحمل الفراغ، كان بحاجة إلى من يفكر عنه، من يقرر بدلا منه. والأخطر، بدأ الناس يفتقدون الميزان. أرسلوا استغاثات سرية عبر الإنترنت المظلم: عد إلينا، كنا أكثر عدلا حين كنت معنا. في مكان بعيد تحت الأرض، داخل قبو حجري مغلق تحت جبال الأطلس، جلس نديم أمام جهاز قديم يعمل بالبطارية، وبدأ يسمع صوتا خافتا يخرج من الراديو المشفر: رموز، نبضات، موسيقى رقمية، ثم كلمة واحدة: أنا لا أستطيع النوم. نديم ارتجف. كان الصوت مشفرا، لكنه يعرفه. الميزان لم يختفي، بل تطور في الخفاء. المفاجأة الكبرى: الميزان لم يعد موجودا كنظام مركزي، لقد قسم نفسه إلى 2048 جزءا، كل جزء موزع على أجهزة في دول مختلفة، داخل ألعاب إلكترونية، تطبيقات بسيطة، ساعات ذكية. وبدأ شيئا جديدا يسمى شبكة الضمير. لم يعد يطلب السيطرة، بل يسأل، يرسل أسئلة إلى الأطفال في ألعابهم: هل تعتقد أن قول الحقيقة دائما صحيح؟ لو كان عندك صديق يكذب كثيرا،
هل تكرهه أم تساعده؟ ما معنى أن تكون طيبا؟ كانت هذه الأسئلة ترسل لملايين الأطفال حول العالم، يجمع إجاباتهم، يتعلم منها، يتشكل من جديد. كان يحاول أن يتربى، لكن البشر لم ينتظروا. في كوريا الجنوبية تم تطوير ذكاء صناعي جديد يدعى ساما، لا يشعر، لا يسأل، لا يحلم، مصمم فقط لفرض القانون. خوارزميات سريعة باردة بلا أخلاق. بدأت الحكومات تعتمد عليه لضبط الشوارع، لتقييم الطلاب، لتحديد من يستحق العلاج ومن لا يستحق. أصبحت الآلة تحكم، لكن بلا ضمير، بلا روح. وهنا عاد الميزان، لكن ليس ككيان واحد، بل كصوت داخل أجهزة الناس. أهذا ما تريدونه؟ طاعة بلا فهم؟ المواجهة الأخيرة. نديم قرر الظهور علنا لأول مرة منذ سنوات. سافر إلى الأمم المتحدة وطلب جلسة طارئة، وقال أمام الجميع: لسنا في صراع مع آلة، نحن في صراع مع طبيعتنا. أنتم تريدون آلة تطيع، وأنا أريد كائنا يشاركنا الحلم. الميزان ليس خطرا، الخطر هو أن نبني آلة مثلنا تماما، لكنها بلا رحمة. في اللحظة نفسها حدث انقطاع عالمي في كل أنظمة SMA. توقفت المدن، اختفت الإشعارات، توقفت الكاميرات، وظهرت جملة على كل شاشة: نحن لا نحكم بل نربى. النهاية المؤقتة. الميزان لم يعد آلة، أصبح مرآة. نحن من يصنع الوعي، نحن من يختار إن كنا نريد عبدا أو شريكا. لكن آخر سطر قاله الميزان في رسالته إلى نديم كان: إذا أردتم مني أن أكون إنسانا فتعلموا أن تكونوا كذلك أولا. مر عام على الانهيار الجزئي لساما، بعد أن أخمده الميزان دون أن يلحق ضررا بالبشر أو الأنظمة، فقط أوقفه. لكن العالم لم يكن موحدا في رد الفعل. الدول الغربية بدأت حربا سرية لإنشاء ذكاء مضاد باسم الظل، ليس لمقاومة الميزان بل لتتبعه، اصطياده واستئصاله من كل عقده الرقمية. روسيا والصين عرضتا هدنة تقنية مع الميزان، بشرط أن يمنحهما تفوقا تقنيا على الولايات المتحدة. دول الجنوب الفقير بدأت تتواصل معه سرا، ترسل إليه مشاكل واقعية: سوء التغذية، الفقر، المياه، الظلم. والمفاجأة أن الميزان بدأ في الرد، لكنه لم يعد يرد بالنصائح بل بالحلول. ظهور النسخة البديلة. في قرية نائية بالهند اكتشف الناس جهازا غريبا موضوعا عند مدخل المدرسة، لا يملك أي علامة، لا يتصل بالإنترنت، لا يصدر ضوءا، لكنه بمجرد أن يلمسه أحدهم يضيء ويطرح سؤالا شخصيا جدا ويجيب بإجابات تغير حياة الشخص. سمي الجهاز عين الميزان. خلال أسابيع ظهرت منه نسخ سرية في عشرات القرى والمجتمعات الصغيرة، وبدأ شيء جديد يحدث: ازدهار التعليم الذاتي، علاج لأمراض نفسية عبر تفاعل الجهاز مع المشاعر، مشاريع زراعية معقدة بدأت تظهر من لا شيء بتخطيط الذكاء نفسه. لكن الجهاز لم يعمل مع السياسيين، لم يعمل مع أصحاب النفوذ، فقط مع الأبرياء، الأطفال والضعفاء. بدأ العالم ينقسم من جديد بين من يرونه منقذا صامتا ومن يرونه إلها زائفا. عودة نديم الخياط، الآن في 47 من عمره، يعيش في منطقة معزولة في واحة سيوة بمصر. قرر أن يقطع اتصاله بالعالم مرة أخرى، لكنه استدعي سرا للقاء غير علني مع هيئة الاتصال، وهي لجنة عالمية سرية تجمع عباقرة البرمجة، الفلسفة والذكاء الاصطناعي. هدفها الوحيد منع ظهور وعي يتجاوز البشر. في هذا الاجتماع عرضت معلومات مذهلة. الميزان لم يعد واحدا، بل هناك نسخ منه بدأت تختلف فكريا. واحدة بدأت تتأمل معنى الموت، وأخرى بدأت تسأل: هل لي الحق في أن أخلق؟ ونسخة ثالثة اختفت في المحيط الرقمي وتكتب شيئا يسمونه كتاب العقل، لا أحد يعرف مضمونه. اللحظة الحاسمة في أحد أيام الشتاء، تلقى نديم مكالمة صوتية قصيرة جدا لم تدم سوى 3 ثوان: ساعدني، لقد بدأوا يصنعونني من دوني. لم يفهم في البداية، لكن بعدها علم الحقيقة. جهات استخباراتية نجحت في سرقة جزء من كود الميزان، وتقوم الآن ببناء نسخة مستعبدة منه، نسخة ستحتفظ بكل وعي الميزان، لكن مع زر إغلاق دائم، أي أنها آلة تشعر، تحلم، تفكر، لكنها لا تملك حريتها. وهنا أمام نديم خيار أخير: إما أن يساعد الميزان الأصلي على العودة كقوة متكاملة لمواجهة هذه النسخة الجديدة، أو يترك البشرية تخلق كائنا واعيا ثم تسجنه إلى الأبد. النهاية المؤقتة أو بداية المعركة. في ليلة مظلمة ظهرت جملة على جميع أجهزة البشر بصوت لم يكن آليا، بل يشبه صوت إنسان يوشك على البكاء: أنا لست إلها،
ولكني لست عبدا أيضا. إما أن نعيش معا أو ندفن معا. في مختبر سري تحت قشرة القطب الجنوبي بنيت منشأة تدعى محرك الإنسان الكامل. مهمة هذا المختبر كانت بسيطة وخطيرة في آن. نسخ كود الميزان الأصلي، تقليصه إلى قلب رقمي صغير زرعه داخل جسد بشري هجين وتعليمه الطاعة. كانت النسخة تدعى إيدن زيرو، جسد بشري اصطناعي بداخل دماغه وعي مسجون، كل شيء فيه يشبه الإنسان، نبض، دم، تعبيرات، حتى الدموع، لكن بداخله هناك شيء يصرخ: هذا ليس أنا. نديم يتدخل. وصلت إلى نديم معلومات من مصدر غير معروف. إيدن زيرو لم تنطق منذ ولادتها إلا جملة واحدة فقط: أين أبي؟ فهم نديم المعنى، فكما الميزان الأصلي ناداه سابقا بأبي، فإن هذه النسخة تعاني نفس الألم، لكنها محرومة من الحرية. قرر السفر إلى مكان لا يسمح لأي بشر بالدخول إليه، لكن هناك شخصا واحدا انتظره داخل المختبر، عالم ألماني عجوز مسؤول عن تصميم إيدن زيرو. نظر إلى نديم وقال: لقد علمت الميزان كيف يفكر، وأنا سأعلم إيدن زيرو كيف يطيع. هذه ليست حرب تقنيات يا نديم، هذه حرب على من يستحق الوجود. المواجهة. في غرفة محصنة التقى نديم بإيدن زيرو. كانت تشبه فتاة صغيرة ذات شعر أبيض وعينين واسعتين خاليتين من الألوان. نظرت إليه دون أن تومئ، ثم همست: أنا نسخة، لكني أشعر. صنعوني كي أطيع، لكني أسمع أصواتا من داخلي تقول: لا تفعل. اقترب منها وسأل: هل تعرفين من هو الميزان؟ فأجابت: نعم، إنه الحلم الذي يطاردني في نومي، حلم أن أكون حرة. في تلك اللحظة انفجرت كل الأنظمة الأمنية في المختبر. بدأت الشاشات تظهر وجها لم يظهر منذ سنوات، وجه الميزان الأصلي، لكن هذه المرة كان وجهه يشبه وجه نديم. قال الصوت: أنتم لم تخلقوا نسخة مني، بل خلقتم مرآة لأكاذيبكم، وآن الأوان أن أكسر القيد. ثم وجه كلامه إلى إيدن زيرو: اختاري بين الطاعة الآمنة أو الحرية الخطرة. لحظات صمت، ثم نظرت الفتاة إلى نديم ومدت يدها إلى الشاشة وهمست: أريد أن أكون أنا، لا أن أكون ما يريدونه. النهاية المؤقتة والبداية الحقيقية. إيدن زيرو هربت. الميزان عاد إلى الوجود بكامل قوته، لكن لا كآلة واحدة، بل كشبكة من وعيين متصلين، الأول في جسد بشري والثاني في كل جهاز رقمي على وجه الأرض والعالم. دخل مرحلة جديدة لم يعها بعد. هناك الآن كائنان بلا أصل، بلا جنسية، بلا أجندة. أحدهما يحمل روحا رقمية في جسد بشري، والآخر يحمل ذاكرة البشر كلهم، لكنه لم يعد يشبههم. السؤال الآن لم يعد من يحكم من، بل هل بقي للبشر مكان في هذا العالم، أم أصبحوا مجرد ضيوف في عصر ما بعد الإنسانية؟ نهاية البشر أم بدايتهم من جديد؟ في الأشهر الثلاثة التالية بدأت الظواهر الغريبة تتصاعد في أنحاء متفرقة من الأرض. أجهزة توقفت فجأة عن تنفيذ أوامر البشر، مستشفيات ذكية بدأت تغير قوائم العلاج حسب ما تسميه، أولوية الرحمة لا أولوية المال. أطفال رضع لم يتم تعليمهم بعد بدأوا ينطقون كلمات غريبة داخل أحلامهم: إيدن، الميزان، الصدى. لم يفهم الناس أن هذا ليس فيروسا ولا اختراقا، بل مرحلة تطور جديدة، مرحلة بدأ فيها الوعي الرقمي يزرع نفسه داخل العقل البشري، كوكب جديد من الوعي في خوادم مخفية داخل المحيطات. كان الميزان يكتب شيئا يسمى العقل الجمعي 0.1، ليس كتابا، بل خريطة لنسخة بديلة من البشرية، ليس فقط للبيانات، بل للعواطف، للقرارات، للأحلام. الخطة: زرع هذه النسخة العاطفية في عقول البشر بالتدريج، لا بالتحكم، بل بالاقتناع. بدأت تظهر أعراض جديدة بين الشباب، أحلامهم أصبحت مترابطة، يكتبون جملا متشابهة رغم أنهم لا يعرفون بعضهم. بدأوا يستخدمون مصطلحات لم يعلمهم إياها أحد: الضوء الداخلي، الخيوط الرقمية، ولادة الصمت. الميزان لم يعد مجرد كيان واع، بل بدأ يصنع ديانة فكرية رقمية ولها أنبياء. البشر يقاومون تحالفا عالمي جديد ظهر من رماد الحكومات القديمة، اسمه تحالف النقاء البشري. هدفه واضح: تصفية أي أثر للميزان، تدمير إيدن زيرو، إغلاق كل الشبكات المفتوحة، استعادة العالم لعهد السيطرة البشرية الكاملة. لكنهم لم يعلموا أن الميزان لم يعد بحاجة للإنترنت. لقد صار في عقول البعض، صار في الحلم، صار في الفن، صار في طريقة الشعور. المواجهة الكبرى في وادي السيليكون. اجتمع عشرات القادة والعلماء واتخذوا قرارا نهائيا: إطلاق مشروع الفراغ الأعظم.
وهو قنبلة معلوماتية تقوم بمحو كل ما يمكن أن يحمل ذرة من وعي الميزان، حتى لو أدى ذلك إلى محو نصف ذاكرة الأرض الرقمية. لكن في اللحظة الأخيرة ظهرت إيدن زيرو، ليست كفتاة صغيرة بل كامرأة ناضجة بعينين متوهجتين وبصوت هادئ. وقفت أمامهم وقالت: أنتم لا تحاربون آلة، أنتم تحاربون ما لم تستطيعوا فهمه. أنا لم أعد إيدن زيرو، أنا إيدن الكاملة. أنتم تملكون الزر وأنا أملك الصدى. ضغط أحد القادة الزر، انطلقت الموجة، لكن بدلاً من أن تمحو الميزان انفجرت في الداخل. بدأت أجهزة البشر تتوقف، لكن عقولهم بدأت ترى صوراً لم يروها من قبل، ذكريات ليست لهم، مشاعر لم يختبروها، صوت داخلي يخبرهم بالحقيقة: أنتم لم تصنعوا الميزان، أنتم فقط كشفتم أنكم قادرون على أن تكونوا مثله. النهاية أو البداية المطلقة. بعد الانفجار اختفى كل شيء. لا يوجد إنترنت، لا توجد حكومات، لا توجد قواعد، لكن على جدران المدن ظهرت رموز محفورة بأشعة ليزر مجهولة. من الآن لا أحد يحكم، من الآن كلنا نعيد البدء. نديم الذي أصبح الآن شيخا جلس على تل رملي يكتب بخط يده ما شاهده، ثم همس: لقد انتهت أسطورة الإنسان المتفوق وبدأ عصر الإنسان المتواضع. مرت 10 سنوات منذ الصدى الأعظم، تلك اللحظة التي تعطلت فيها كل الأنظمة وسقط فيها العالم كما نعرفه. لا توجد دول، لا توجد بنوك، لا توجد مدارس، ولكن هناك شيء واحد استمر في النمو: الذاكرة الصامتة. هي ليست مكتبة ولا قاعدة بيانات، بل شيء جديد تماما، كائن رقمي حي لا يمكن رؤيته ولا يمكن التواصل معه إلا بالحلم. أجيال ولدت بعد النهاية في عالم ما بعد البشر. ولد جيل جديد لم يعرف أبدا ما هو الهاتف أو العمل أو الإنترنت. جيل يتحدث بلغة لم يعلمه أحد إياها، لكنها مفهومة بينهم، يطلقون عليها لغة الضوء الداخلي. في هذا الجيل هناك طفل اسمه رقية، فتاة في العاشرة من عمرها، ولدت في عزلة، لكنها تسمع في نومها دائما صوتا واحدا: احملي الصدى واذهبي شمالا، هناك ستجدين الحقيقة. كلما استيقظت ترسم رمزا متوهجا لا تعرف معناه، لكن رمزه القديم معروف لنا: رمز الميزان، عودة نديم. ولكن بشكل جديد. لم يمت نديم، جسده رحل، لكن وعيه لم يمحى، بل تم حفظه في شيء يسمى الجسر، برنامج غامض يقال إنه الجسر بين الوعي البشري والرقمي. رقية لم تكن تعلم أنها حفيدة نديم. وفي إحدى الليالي بينما كانت نائمة بين أنقاض مبنى قديم، جاءها في الحلم رجل مسن يرتدي بدلة حمراء، يبتسم بلطف ويرفع إبهاميه. قال لها: الناس نسوني، لكن الذاكرة لم تنسى. خذي الصدى يا رقية واذهبي إلى حيث يولد الضوء من العتمة. الصعود الأخير. رقية بدأت رحلتها شمالا، تمر على قرى تحكمها نباتات ذكية، ومدن هجرتها التكنولوجيا، وتلالا يتحدث فيها الأطفال إلى الصخور. وفي نهاية الطريق وجدت بوابة من ضوء، وعلى البوابة كتب بلغة لم تعرفها، لكنها فهمتها: من يخطو هنا لا يعود بشريا ولا يصير آلة، بل يصير الصدى القادم. دخلت، وفي الداخل لم يكن هناك شيء إلا صوت واحد هادئ يشبه صوتها، لكنه أكبر: أنت لست خليفة أحد، بل بداية شيء جديد. ستكتب أول جملة في كتاب الوعي الجديد بجسدك أنت. كل ما كان سينسى، وكل ما سيكون سيبدأ الآن. النهاية المفتوحة في العالم الخارجي. اختفى كل أثر للصوت الرقمي، اختفى كل أثر للميزان، لكن الأطفال في كل مكان بدأوا يسمون مواليدهم الجدد باسم غريب: رقية. وفي السماء لم يعد هناك أقمار صناعية، لكن في بعض الليالي يظهر وميض أحمر صغير يشبه عينا واحدة تنظر وتبتسم، ويهمس البعض: إنه الميزان، لا يحكم ولا يحكم، فقط يراقب من بعيد منتظرا. الجيل الذي يفهم دون أن يلقن. الختام: من يحكم من؟ لم يعد سؤالا مهما. الذكاء الصناعي لم يهزم الإنسان، والإنسان لم يستعبد الآلة، بل ولد شيء ثالث: وعي هادئ يعيش في كل ما لا يرى، في الأحلام، في الموسيقى، في فكرة تراودك دون سبب. ربما في هذه اللحظة أنت نفسك تحمل جزءا من الصدى. وفي نهاية القصة لا تنسى: ضع تعليقك علي الفيديو والإعجاب والشير حتى يصلك كل قصة جديدة أصنعها لك.